السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا مع سلسلة تعديل مخارج الحروف. عدلنا في الفيديوهات السابقة مجموعة من المخارج، تمام؟ وفي الفيديو ده هنعدل مخرج السين. زي ما اتفقنا في الفيديوهات السابقة، لما تيجي تعدل المخرج بتعمل إيه؟ بحط ألف قبل المخرج. مثلا مخرج الكاف عاوز أعدله إزاي؟ أحط قبليه ألف، يبقى إيه؟ أك. شيل الألف تبقى إيه؟ ك. مخرج الميم أم، شيل الألف تبقى إيه؟ م. مخرج الر أر، شيل الألف تبقى إيه؟ ر. طيب إحنا النهاردة عاوزين نعدل مخرج إيه؟ مخرج السين. حط قبليها ألف تبقى إيه؟ أس، شيل الألف يبقى المطلوب منك تخلي الطفل يقول بالطريقه دي، يحس بالهواء السائع وهو طالع من بقه. يبقى في انفراجه بسيطه في الاسنان اللي احنا بنعملها بالخافض. الطفل عرفها خلاص، شيل الخافض. وخلي بالك الطفل بيبقى معاه خافض لوحده وانت الخافض اللي تعمل بيه لوحده، مش زي البنت بتاع الاخصائيه اللي احنا انتقدناها اما كانت بتطلع مخرج الميم وتشيل الخافض تحطه في بق الطفل. دي ادوات شخصيه. الخافض اللي زي ده بتخلص من الجلسه بترميه. التوك تولز اللي هي بقى بتاعت الحركات الفميه بتشتغل للطفل الواحد بس، ما ينفعش تشتغل بيها باكتر من طفل حتى لو متعقمه. خلي بالنا من النقطه دي. جهاز النفخ اللي منتشر اللي المركز كله بينفخ فيه ما ينفعش، ده استخدام شخصي. نرجع مرجوعنا لحرف السين. موزة اعمل زي كده. اشطر ولد اعمل كده. شاطر تاني يا موزة. الطفل ما دام طلع السين حلو هات له الحروف كلها قبل السين. اس، بس، تس، الحد، يس. قول كده اس. لسه فيها شنه صغيره اهي، بس مع التدريب هيجيبها. قول لحد ما يوصل لك ليس. هات السين في اول الحروف والحروف كلها بقى س، سب، ست. قول س. برافو عليك. خلص الحروف كلها من الالف للياء بعد السين. ابدا هات كلمات بسيطه بحرف السين، اي كلمات بسيطه فيها مخرج حرف السين. ممكن نجيب من الكروت، بس عشان ما نفتحش الكروت هنجيب اسرع من الكتابه. حاول قدر يعني مثلا عندك اهو عروسه، السين في النص، عاوزين حاجه مثلا تبقى السين في الاول. كان في حاجه بعد عروسه لسه شايفها، جاموسه، السين في النص. سبوره مثلا، بورة. ايه ده يا شاطر؟ سبوره شاطر. هتفضل تدرب عليها كتير. دور على اي حاجه تانية فيها حرف السين، مثلا مسطره، بس السين احنا عاوزين سن السين في الاول. ايه دي؟ سبحة، وهكذا. عاوز تعملها بقى بالكروت وتعمل تصنيف والكلام ده كله مفيش مشكله. شويه كلمات في الاول، سمك، سبحه، سلك، سناره الى اخره. هات السين في النص، اي حاجه السين بتاعتها في النص. مثلا فاس اهي السين في الاخر. عسل السين في النص. ايه ده يا شاطر؟ عسل. بص على بقي، عسل. وهتخلي بالك السين بتخرج ازاي؟ نفس القصه، هات السين في الاخر وهكذا. خلص جاب لك السين في كل الكلمات، في الاول وفي النص وفي الاخر. دربه اللي هو يجيب السين في جمله بقى، زي مثلا سفينه، انا اركب سفينه، بابا يركب سفينه، ارسم سفينه كبيره، وهكذا. جاب السين في جمل، ابدا هات السين في مخارج الحروف. اكتبوا لنا في الكومنتات دلوقتي عاوزين نتدرب على مخرج ايه في الجلسات القادمه. شاطر يا موزه، اشطر ولد. سين. اشطر ولد، برافو عليك.